لازمش يجدوا له، ما لازمش يروح la Coupe du monde. يا جماعة الخير، هذا احنا c'est un pays qui s'appelle l'Algérie. واليوم تغاضني الحال يا حكيم، غاضني الحال والله. غير كاين واحد لا قريتو لا نقراه لهم الشعب، امير الشعراء احمد شوقي في قصيدة كاين واحد البيت يقول: انما الاخلاق، انما الامم الاخلاق ما بقيت، فان هم ذهبت اخلاقهم ذهبوا. راني نشوف اليوم يا عجب ربي، هذوك المنافقين اللي كانوا يتهمونا احنا، السي عبد الكريم، السي مصطفى، السي محمد، يتهمونا احنا كنا نقولوا الحقيقه، نحبوا بلادنا، يقول لك انتم عملاء، انتم خونه. علاش؟ parce que قلنا لهذا المدرب ما يصلحش، هذا المدرب يدينا للهاويه ودانا الهاوية. اليوم يا سبحان الله راهم يطالبوا برحيل المدرب بيتكوفيتش. نفس الاشخاص، نفس الاشخاص نهار درنا في بواكي كارثه. نقدر نتكلم على نكسه بواكي، ياك تقبلوا ان مدرب جزائري يهان، يقال ب tweet، يقال ب tweet من بواقي. اليوم راهم يقولوا خلي كي يدخل الجزائر تكون جلسه مع رئيس الفيدرالية ومن بعد سوف يقيل. Oui. تسمى شوف حنايا وين يغيظك الحال، تسمى وليد بلادكم نذبحوه، يعني نرخصوه كما يقولوا. لكن هذا malgré واش دار كاع. انا شفت كلمت انت على الضحك، انا je vais parler maintenant de خيانة. انا هذه المقابلة ضد سويسرا لازم نفتحوا تحقيق حكيم. C'est pas normal، c'est pas normal. Il a fait une tactique de jeu باش بلادو تربح، فهمتني؟ باش انت في نهاية المقابلة ولا تروح تواسي اللاعبين تاعك ولا تبان au moins تبان مع الجمهور، تبان باللي حزنت على الهزيمة المذله، رحت تحتفل مع اللاعبين السويسريين. هذه غير مقبولة حكيم. Normalement تما انايا تما نجيبو نكونفوكيه. C'est ça un responsable، président fédération. يقول له هذه الجزائر ما تلعبش بينا، نحاسبك. علاش قلت لك انايا après الماتش تاع الارجنتين والشعب الحمد لله، الشعب اليوم راه واعي. واش قلت انايا يا اخي؟ تشاهدوا امام الله. قلت normalement après la défaite هذه convoquer، il doit lui demander des explications. انا عندي un cas ياك de malade، نبدا نسيي نحبس l'hémorragie dès le début، نحاسبو. حنا واش درنا؟ حنا tellement on l'a mis à l'aise، درنا ال chantage la veille du mondial، la veille du mondial باش ترونوفلي le contrat. وين صارت هذه؟ وين؟ اعطيوني بلد وين la veille du contrat il nous fait du chantage moral، chantage moral، يقول لك زيدوا لي les salaires هكذا، alors que ال contrat تاعو يبدا normalement le 8 اوت. ومن بعد هذا الفضائح بالجمله. اليوم وصلنا ولينا اضحوكه، اضحوكه. واليوم على كل حال والله العظيم الشعب الجزائري ورئيس الجمهورية ما يستاهلوش هذه المهزلة، parce qu'il a mis les moyens، il a tout mis à la disposition de l'équipe nationale، ils ont été chouchoutés. هذا l'entraîneur خدم في اريحية حكيم، ما كاش اللي يحاسبو. انا شفت اللاعب السويسري واش قال؟ قال لك شي كي شفنا لعب بلا un avant-centre، on a mis du courage، زدنا بريسيناه. نفس الشيء قالوا مدرب نيجيريا، قال كي شفت ما كاش l'avant-centre، ما كاش بونجاح، j'ai demandé à mes joueurs de le presser. ما كان ni tactique، ما كان ni grinta، ما كاش les discours motivants، les joueurs ils ont été divisés. الماتش تاع l'Autriche، بن سبعيني يكريتيكي في صاحبو parce que c'est footballeur local، وزيدان يديرنا في البومبات يونكيسي deux buts ما يهضرش معاه. Tout ça a fait que اليوم كي نسمع الاصوات هذو لازم يروح بيتكوفيتش. Oui، لازم يروح درك، لازم. Après quoi؟ Après quoi cette humiliation؟ وشوف، وكان يعني مدرب محترف وكان يعني يحشم ويقادر l'Algérie، ما تروحش la conférence de presse وتقول لهم j'ai atteint l'objectif. واش هو l'objectif يا جماعة؟ واش هو l'objectif؟ راك تكاليفيت، tu as été repêché، tu as été repêché. تصريح قال لك انا عندي يقول لك على انه Les attentes راح ثاني مرة، قال لك لثاني مرة فقط تاهلت. المشاركة في الجزائر في كاس العالم هو انجاز. هذا c'est qualification ال deuxième tour تاع ال premier tour، ولا ما على بالكمش؟ هذه c'est liste d'attente، رحت في liste d'attente. في تاريخ الجزائر كنا classés soit ما تكاليفيو soit classés deuxième، احنا troisième، وكان 3 points ما تجوش، كان 3 points ما تجوش، heureusement. Donc حكيم اليوم. طرحت سؤال، شكون يتحاسب على كل المستويات؟ الحساب على كل المستويات، كل واحد يتحمل المسؤولية تاعو. واحد اللي دار الخيار هذا، حتى اللجنة التقنية هذيك اللي خيراتو doit rendre des comptes، doit rendre des comptes. كانت كفاءات حطت les CV تاعها، ما vous les avez pas étudiés. انا اليوم je tire encore une fois la sonnette d'alarme. خليونا من les entraîneurs étrangers، بركات. انا قلتها ونزيد نقولها، نطلب رسميا من رئيس الجمهورية يدير قرار رئاسي يمنع منعا باتا انتداب مدرب اجنبي للفريق الوطني. واش سي محمد، واش؟ مصطفى، ليس لانه بيتكوفيتش. لا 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 لا، اسمع، التاريخ يقول، تاريخ يقول، تاريخ كرة القدم يقول انه les titres، الالقاب اللي جبنا مدربين جزائريين. وهنا ندير parallèle حكيم، قبيلة قريب مرضت والله، غير كنت نسوق طوموبيل حبست parce que تشوكيت. شوف واش داروا لنا بعض الرؤساء تاع الانديه. شوف، حنا concentrés المونديال، هما واش داروا؟ الكره التونسية راهي في نكسه ولا ماشي نكسه، راهي في ازمة كبيرة منذ نشاة الفيدرالية تاعهم، jamais عاشوا وضعية كارثية في تاع كره القدم كيما درك. عباك شحال الفرق اللي راهم ينتدبوا مدربين تونسيين، مع كل احتراماتنا للاشقاء على العين والراس، ما رانيش نهضر على الجنسيه، انا نهضر على المدربين الاجنبيين اللي راني نجيبوا البطوله. ça veut dire نتايا ياك كفيدراليه ولا كمسؤول، ça veut dire تسمح لهذا الشيء. سامحني، معناها بفكرك بأن الجزائر لأنها في أزمة ولم نتأهل، مدربين تاع الجزائريين الأكفاء وعندنا كثير ما يقدروش ما يروحوش يخدموا في بلد آخر يعني. لا لا حكيم، لا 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 لا، لا. أريد أن أفهم. كان يروح لتونس بكري، حنا اللي كنا نروحوا لتونس حكيم. لا لا، ماشي ما عندهاش كفاءات، الكفاءات مهمشه، parce que انت كي تجيب le président اللي très في ال football ما يفهم والو ياك، ومن بعد يجيب لك تونسي، ما يجيبش مصطفى بسكري، ما يجيبش عبد الكريم بيرة، ما يجيبش محمد ميهوبي، ما يجيبش بن سكري، ما يجيبش ايغيل، ما يجيب بوعراطه، et cetera. هادو كاع ما راهمش يخدموا، ما راهمش يخدموا، وانت تجيب لي هادو، c'est normal. هذه c'est une suite logique تاع l'équipe nationale. طيب، سأتي إليك.